من أجمل الأحاديث عن شهر رمضان المبارك: رمضان شهر كريم، شهر المغفرة، شهر الصفاء والمحبة. من ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث عدة، فقال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. وقال أيضا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. وقد قال لكم أيضا معشر المسلمين: إن في الجنة بابا يقال له الريان، يدخل منه الصائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون: لا يدخل منه أحد غيرهم. فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد بعدهم. كالحب زاد عم العباد يا خير زاد، رمضان يا شهر القرآن فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان الفرصة الذهبية للدعاء، فيها يجاب الدعاء. ومن أعظم الأدعية ما يقال: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أصلح لنا في ديننا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو فيه عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، وما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول فعل وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خير. رمضان يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. فيا أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. رمضان ليتك دائم فيك الثواب جنينا، لكي نفوز بجنة هبة الكريم إلينا. إذا لم تقدر على قيام الليل ولا صيام النهار فاعلم أنك محروم، قد كبلتك الخطايا والذنوب. ويعلو نداء المؤمنين ودعاؤهم الخالد: اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. شهر يرتفع فيه الدرجات وترفع، شهر عظيم وجميل، شهر يشعر فيه المسلم بالفرحة، شهر كريم
شعار المؤمنين فيه التعجيل بالوضوء في الدنيا ومفارقة الشهوات لنيل أعلى الدرجات. شعارهم يوم القيامة: من صام رمضان إيمانا واحتسابا كانت له المغفرة تاجا وثوابا. فيا بئس للمؤمنين لا يعرفون لله حقه ولا يعرفون لرمضان حقه. إن الصالح الذي يتعبد يجتهد كل السنة ثم يصر أكثر ويجتهد ويسارع في الخير أكثر في رمضان فلا يترك العبادة أيضا بعد رمضان. وقد روي أن للصحابة ولأهل العلم الكثير من الختمات الرمضانية. فأين أنت من القرآن؟ أين أنت من الصلاة؟ أين أنت من كثرة الذكر والعبادات؟ شد الهمة في رمضان هذا وأعد لسفر طويل، سفر مع الله سبحانه وتعالى والصبر على طاعته، فالجنة مأوانا ومأواكم بعد هذا الجد الطويل. رمضان ليتك دوما